صباحكم الله بالخير من العاصمة الإريترية أسمرة. اليوم إن شاء الله بنطلع للمدينة التاريخية الأشهر وهي مصوع، ولكن لازم ناخذ إذن قبل ما نتحرك. نطلع إلى مدينة مصوع تبعد تقريبا 3 ساعات عن مدينة أسمرة. تفاجأنا أن التكاسي غالية جدا بحوالي $160، أكثر من 600 ريال. قررنا نطلع بالباص، سعر الشخص الواحد 50 نقفة، فرق كبير يعني حوالي $3 وشوي. الكبير سعره 30 نقفة، أما الصغير هذا 50 نقفة اللي حنا فيه، وما يمشي لين يمتلي. شخص عزيز علينا، وش اسمك بالله؟ سليم. سليم ليش؟ سليم الرشيدي. ونعم والله سليم الرشيدي. الرشيدي إريتريا مليان، موجودين بين إريتريا والسودان. مليان الحمد لله. كم لكم سنة هاجرتوا هنا؟ والله فوق 100 يمكن. ما شاء الله تبارك الله. وش نسوي؟ اللهجة حقتنا ما تغير. ما شاء الله تبارك الله. انت وجابك انا يا اخي، تجيب البلد داير بشنو يا طيب انتم سكان الرشيدي وين منطقتكم؟ احنا في شعب. في شعب اللي قريبه من مصوع. قريبه من مصوع، تجاه مصوع. والله والنعم فيكم. نعم الله عليك، بارك الله فيك. طريق ما بين أسمرة إلى مصوع تنزل ما يقارب 8000 قدم، وهذيك المدينة تسمى قندع. من هنا تفرق اما الى دقمحري او الى مصوع، واشجار البرشومي منتشرة بكثرة على الطريق. وقفنا بدير اسمه كحتلاي، وقفنا بهذا المطعم راح لمدة نص ساعة. هنا بتغسل وهذا الصابون. يا طول العمر والسلامة على الرشيدي. ونعم والله بني عبس. أبى أسألك عن أرضكم، أنتم مثل أراضينا نفود وبران؟ أراضينا فيها بران وفيها وديان. ما شاء الله. الحين وقت الربيع يعني وقت البراد نطلع للبر في السواحل وفي البران ونفود. ما شاء الله. عندنا حلال وعندنا غنم. ما شاء الله. أجل الحليب الحين ما يحتاج. الحين ما شاء الله الحليب واجد، بعد ما يجف هنا المراعي بتاعت الربيع نرجع. ما شاء الله. نرجع في الوديان، اشجار واوديه وماء والحطب بانواعه. الحطب سمر اي شيء اي حطب تبغى كمان. حتى الدخان ما يطلع دخان من زينه. كفو والله. والمقانيس كمان واجده. ما شاء الله. بالودي رانب وغزلان، الحين في الليل بالكبس. ما شاء الله. او بالبطاطير برجوله. كفو. تطرد الغزال ولين تمسكه. كفو والله تبارك الله خير ونعمه. ما شاء الله. امان وخير. لكم علاقة بربعكم بالسودان والسعودية؟ والله مشتاقين للرشايدة ولربعنا كلهم في السعودية وفي السودان يد واحدة، والواحد منهم ما نقدر لو نسمع له ضرر نتأسف له. كفو والله. ونعم والله بكم جميع. والله ونحب السعودية كلهم. ونعم والله بكم جميع. الله عليكم. وابرك الساعات شوفتك والله. الله يحييكم ويحيي علومكم. يا هلا بكم. إلى مدينة مصوع، عند مدخل المدينة ينزلنا الباص، والآن ناخذ التاكسي إن شاء الله إلى الفندق. دخلنا الفندق طلبوا منا إذن التحرك، لو كانت مو معاك الورقة هذه ما راح يسكنك أي فندق، هذا على حسب ما يقولوا لنا. هذا الفندق يعد من أفضل فنادق مدينة مصوع، طبعا له إطلال على البحر هنا.
هذه الإطلالة من فندق دهلك. ودهلك عبارة عن جزر موجودة في البحر الأحمر، واللي بعدها بيكون جزر فرسان ثم مدينة جازان. تكون من 126 جزيرة، وكان قديما طريق الهجرات العربية حتى تكونت فيه إمارة إسلامية أصبحت فيما بعد مركز مشع لتعليم اللغة العربية والدين، وكان عليها ملك اسمه مالك بن شداد، وهي شديدة الحرارة هذه الأرض، حتى أن الخلفاء كانوا ينفون من يعارضهم أو من الشعراء الذين في شعرهم يجون إلى هذه البلدة، حتى قال فيها أحد الشعراء: وأقبح بدهلك من بلدة فكل امرئ حلها هالك، كفاك دليلا إذا أنها جحيم وخازنها مالك. هذه الجزيرة المقابلة لنا تسمى بمصوع القديمة أو مصوع أو باضع، وهو الاسم القديم لها. هذا مدخل مدينة مصوع القديمة. هذا فندق إيطالي اسمه تورينو، ولكن الآن مهمل وأغلق. منطقة أثرية قديمة كانت عاصمة للإيطاليين أول ما وصلوا إلى هنا، بعدين الإيطاليين نقلوا العاصمة إلى أسمرة.